لاباس. قهوة وكارو. تعبوا في النار دوكا. شوية تاع الصحراء. لا البارح. هذا هو الفريجيدار ديالنا حنا. نروح باغدا يشمست. هاكا؟ انا نروح تصويره هكا. نحطها في البيت باش ما يتحرقليش. بالك خلي الرز ديالك. ولا تشوف. صورتك c'est bon. C'est bon. اه. زون. خرجت معنا. هذا اشكيت. ال cuisinier تاعنا كاع ما خرجتوش. هذا هو ال cuisinier ديالنا. اهو ضربناه بالروز اليوم. من ديرهم ديك ال publicité داخل سوق عليها انت. تاع الميزان. نحيا حاجة. او الروجي chef cuisinier. هذا هو ال chef cuisinier. اليوم نعرضكم على عشاء واعر نهار الاخر، راكم شايفين غدوه العودة هكذا العمل، هم قريب les stades اللي من les matchs نبداو préparer وخلاص الصيف كذا. ان شاء الله باذن الله اليوم فيها فطور عشاء شباب. هم هادو l'équipe. هذا cuisinier، chef مازال ما جاش. ها ال cuisinier. هذا cuisinier كذا للاد، هو cuisinier هذا الاد راهو ينقي كذا وراه. هم l'équipe. هاي روح. شتا والبرد. سباكيتي عندك عبدو. Oui. أخونا عبدو. اخونا cuisinier. اللي remplace chef اليوم كان absent. هذا الفوتوغراف. انا الطبيب تاعي. ها الطبيب تاعنا خوتي. شكون انا؟ ما عرف ايه. انت دوك نولي ليك اصبر. هم l'équipe complète. هم ليك. هاو حبيبنا. الله يسلمك خويا. هاو عبدو. سباكيتي لو كان ما تجيش فيها الرملة ماشي بنا كاع. هاو الطبيب حصل والو. لا غالب الطبيب ما يقدرلهاش. ال caméraman ديالي bien sûr. Bien sûr. لا لا خليك مخبي لي في الخيمة. الشتا خيمة الشتا حتى الشتا بدا. تعرفوا l'équipe. مرشومة. هاي ليك. هضرت على l'hypocrisie ديالو وهضرت على السيد هذاك اللي زعما خطني ليها تما هادو خرجوا في الصواب، علاش هذاك ما يخرجش في الصواب؟